السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم وليد مذكور ومرحبا بكم في قناتكم زوم على الكره. حنايا اليوم في المدينة ديال طنجه وبالضبط في ملعب ابن بطوطة. المناسبة الماتش ديال المنتخب الوطني المغربي ضد منتخب الموزمبيق، ولكن ماشي هذا هو الهدف. المناسبة الكبيرة هو الافتتاحيه ديال الملعب ابن بطوطة اللي تعاود كامل من جديد. كيف ما كتشوفوا الاجواء حماسية، بزاف ديال الناس كاينين هنايا، وان شاء الله غادي ننقل لكم الاحداث وحده بوحده وبالتفاصيل. خليكم معنا. وحنا دابا دزنا، والصراحة الامور دازت بسلاسة، فتحيه خاصة للامن الوطني اللي كيسهروا على انجاح هذه العملية هذه. والاجواء هنايا حماسية، الاجواء رائعة صراحة العالمية. اولي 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 مغرب مغرب، اولي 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 مغرب مغرب. واخيرا اخيرا وصلنا. صراحة الوقت ما خداش منا بزاف، même pas 5 ديال الدقائق كتدخل بكل سلاسة. اجواء زوينة، اجواء رائعة، وملعب عالمي. اولي. وفي هذه الاثناء عرفنا بان المنتخب الوطني المغربي الاقل من 17 سنة ربح منتخب امريكا واستطاع انه يتاهل للدور الموالي. فهنيئا الاشبال بها وهنيئا لنا كمغاربه. ودابا غادي نتفرجوا باريحية في الافتتاح ديال الملعب ابن بطوطة والمنتخب الوطني المغربي ضد المنتخب الموزمبيق. Number 17, عبد الصمد زرزوري. Number 8, عزدي أوناحي. رقم 26, number 26, صلاح الدين أنس. رقم 24, number 24, نايف العيناوي. رقم 10, number 10, إبراهيم دياز. رقم 20، number 20، أيوب الكاري. أيها السيدات والسادة، لنرحب جميعا بمنتخبي المغرب والموزمبيق. الله الله الملك. جول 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 رقم 8، number 8، عز الدين عز الدين. First half time. Morocco 1, Mozambique 0. نهاية الشوط الأول. نموت على بلادي والديا، نجمة في السما رايا مغربية، جمعت الخير ولا توصية، وعطيوني كاس نهزو بيديا. خاطري. شي حركة، ديروا شي حركة. موت. موزمبيق 0. أيها الحضور الكريم، نضرب لكم موعد يوم الثلاثاء مع المقابلة الودية الثانية. 1-0، هذه النتيجة النهائية. الماتش تسالى 1-0 فائدة المنتخب الوطني المغربي ضد منتخب موزمبيق. ماتش اللي كان عادي جدا بحال كاع الماتشات اللي كيديرهم السي وليد الركراكي، ما كاين لا فراجه، ما كاين لا نكهه، ما كاين حتى شي حاجه. ماتش اللي كانوا يقدروا يخرجوا فيه 3-0، تضييع بزاف ديال الفرص، تضييع بينالتي ديال الكعبي. المهم هادشي اللي كاين. هدف جميل ديال عز الدين اوناحي. ما كيبانش واحد الامل من هنا لكاس افريقيا صراحه. الا كان غادي يبقى بحال هكا فراه كاين مشكل صعيب، مشكل كبير. ملي غادي نلعبوا مع منتخبات اللي كتلعب اللعب اللي هو مفتوح ومنتخبات اللي قويه، فغادي نلقاو مشاكل ومشاكل كثيره. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. كما دائما كان معكم وليد مذكور. ما تنساوش تابوناو في la chaîne، بارطاجيو مع اصحابكم ومع خوتكم، وديما مغرب.